واش العشران، السلام عليكم. من بعد ما بارطاجيت معكم كيفاش كديروا تفردوا يعني الفريد ديال الطراسن ديك جوج مفتل، هذاك الشيء اللي طلبتو مني انا كنديرو لكم يعني بالتفصيل. المهم بعد ما بارطاجيت معكم الفريد غادي نبارطاجي معكم كيفاش ديروا السفيفه، حيت بزاف بكم قلتوا لي ودي ورينا كيفاش كدير ديك الضفيره اللي كدير في كتمشى اولا في كتمشي ديك الضفيره اللي كتصايب لينا. ها في كتمشي الخوت، كتمشي هنا ما بين الطراسن، كتشد في الطرسان غير شوية، وفي السفيفه كتشد غير شوية، ولا في الضفيره كتشد غير شوية، وكتبقى غادي كتخدم. المهم الطريقة راها ساهله وبزاف. هانتوما الشكل كي كيجي هنايا، هنا راه يجيو جوج د العماير باش تكون قريبه عند هادي، هيجيو جوج ديال فيها جوج د العماير. هاد البلاصة هتجي عامرة، يعني العمارة تجي لاصقه مع هادي. هانتوما الخدمة كي داير ديال السفيفه والطراسن. صافي هذاك الشيء راه ساهل الخوت. صافي كنبقاو غاديين هكا، كضرب واحد شوية في الطرسان، ها هي واحد شوية في الطرسان، وواحد شوية في ديك السفيفه. ها هانتوما راه ساهل، وكتبقاي ترجعي هكا بيدك شوية شوية. يعني حتى بغيت ندير لكم فيديو حيت سولتوني عليه بزاف، كي كدير يعني كي كدير دوز الطراسان، كيفاش كدير دوز السفيفه. المهم هاد الطريقة الخوت راه ساهله. نتوما طلع لكم الفيديو بارطاجيو، ما تخليوش الفيديو عندكم يوقف. وشكرا لكاع الناس اللي كيتفاعلوا مع الفيديوهات، شكرا لكم بزاف الخوت. المهم كاملين شكرا لكم لكاع اللي كيتفاعلوا مع الفيديوهات، شكرا لكم. المهم الطريقة ديال السفيفه ها هي، راها ساهله. وحنا راه كنديروا فيديوهات تعليمية، يعني بنادم كنديروا شي كنعطيوكم معلومة اللي تستافدوا منها. ها انتم الطريقة كيفاش دايرة. صافي وكتبقاو غاديين على هذا الشكل هذا. هانتي يلا تحياتي لكم، ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو وديروا متابعه الخوت، نوصلوها ل 100,000 راه قريبه ان شاء الله، مبقالاش بزاف.